اهلا وسهلا باصدقائي صديقاتي، هيا وينكم؟ اليوم كيف ما قاعدين تشوفوا باش نعملوا مع بعضنا اللوبيا بال dindon. Donc حطيت طماطم، حطيت فلفل اكحل، حطيت راس بصل، حطيت dindon بالطبيعة، قصيت رويس طماطم على خاطر نحبها تجي فايحة وكل شيء، شتيت هكاكا لمحل. هاي تابعوني في الوصفة، مرحبا بيكم، نحبكم برشا برشا. توا باش نحطوها تتقلى فوق الغاز. لهنا ال dinde تاعنا قاعد يتقلي يتقلى. يا ربي سامحوني راني داخله بعدي، عندي برشا ما عملتش فيديو، عندي presque 4 ايام ولا حاجة هكا، donc الكلام ضاع هكا. هاو قاعد يتقلى، نخليه يتقلى على راحته. بعد نزيدوه شوية ماء شوية ماء و غطيو على الطنجرة. بعد كي يطيب نمرقوه، يطيب شوية dindon نمرقوه ونزيدو اللوبيا بتاعنا حاضرة طايبة، معناها طيبتها وكل شيء، نزيدوها كل اللوبيا بتاعنا. سهلة ماهلة، نتصورها وصفة خفلف. والله كنت باش نعمل مقلي يا اخي، من بعد بدلت رايي في اخر لحظة، قلت لوبيا والله الاكثرية على خاطر بابا، خاطر يحب معناها حاجة يعدي فيها وكل شيء. حسيلو لهنا ال dindon تاعنا قاعد يطيب، قاعدة تتقلى. ايش حوالكم؟ ايش عاملين؟ ايش عاملة فيكم السخانة؟ اليوم ça va شوية طقس، donc ايش هي جوكم؟ مشيتو بحرتو؟ مشيتو حوستو؟ ايش عاملين؟ اكتبولي في les commentaires. توحشتكم برشا، توحشتوا الفيديوهات معايا ولا؟ هيا توا نزيدو شوية ماء. شوية بركة زدتها وغطيها، خليها تطيب على روحها معناها. هنا هيا وينكم؟ لهني زدت اللوبيا كما قاعدين تشوفوا، زدت ال variante، عندي variante، donc باش نمرقها ونخليها تطيب بعد ما تقليت يا ما شاء الله. من بعد في الاخر بكون نزيدو قريم فلفل. توا نمرقوها ونغطيو عليها ونخليوها تطيب بقدرة ربي هكيكا نصيف ساعة. حسيلو اصدقائي، شنو الطقس عندكم؟ شنو الطقس عندكم؟ لهنا والله قاعدين نعملو شوية فلفل شايح، هاو كما قاعدين تشوفو الدنيا هاهي، الدنيا شميسة فارغة، الدنيا شمس هي بيدها، الناس الكل في ديارها. حاسيلو حبيت نعمل بيكم طلة من الشباك هكايا كل شي. هذايا الفلفل قصته ما طيبو بيه يجي بنين برشا، حاطينو يتشمس، فلفل الشمسي هذايا يتشمس. حاسينو نحبهم الحاجات هذوما. هنا كيما قاعدين تشوفوا الدنيا فارغة هيك هو عاد. او حطينا اللوبيا نتاعنا مرقناها وخليناها تطيب. هيا اللي وصل لهنا يعمل لي abonner مرحبا بيه، ويعمل لي like مرحبا بيه زاده. حاسيلو les amis، تنقلكم bye bye، نتقابلوا كي تحضر اللوبيا ان شاء الله. هني قاعدة نعمل في pause، بالطبيعة اللوبيا هيك قاعدة تطيب. عملت pause لهني باش نشرب شوية jus متاع النبة كي بارد يهبل. حسيلو هبطت كنت لوطا شريت هذايا، شريت jeudi. باش نصب شوية jus. وينكم مش عاملين؟ والله هبطت تعبت الدنيا، معناها juste شوية باش نصب يزي نستحفظ بيه. نحبو يا les amis، نموت عليه jus العنب، نموت عليه والله. ديما تلقاني عندي في الصيف jus العنب. حاسيلو هاو جماعة قاعدين يبرمجوا على خرجة ان شاء الله تبحيرة، معناها والله ما نعرف باش نقعدو 3 ايام ولا نهار ولا الاكثرية 3 ايام لا محالة، في اخر الشهر مش توا. هي رجعت فيا الروح والله العظيم. والله حاسيلو توا اللوبيا متاعنا حطيت فيها ال variante، شيختها شخشختها، وين هاني قاعدة نرتاح نشرب في كويس عصير. والله السنة ذوما عجبوني متاع عزيزة، هاكا تحط فيه jus، تحط فيه غازوز، تحط فيه ماء، يهز quantité كبيرة وباهي. حاسيلو اش عندكم جديد اكتبولي في الكومنتات. مرحبا بالمشتركين الجدد الكل، مرحبا بيكم، اهلا وسهلا، اهلا بالمتابعين الجدد زاده، مرحبا بيكم. هاكم معايا في قعدتي. اللوبيا لما حدا يحب لها قعدت كان باش نرمي فيها قرين فلفل في الاخر، كنا نرمي فيها قرين فلفل. اي عاد غدوة راس العام العربي ان شاء الله مبروك علينا وعلى امة محمد اجمعين. هاي غدوة عاد يا ملوخية كسكسي كل العائلة كيفاش الطيب. ان شاء الله نحنا باش نعملو ملوخية. شريت امي الملوخية هكا هاو باش نعملو ملوخية. وكل فما في نابل يعجبوني يبيعوا عرايس الحلوى، ويا قبل كي كانت ميمة حية كانت ديما تمشي البيجة تجيب لنا العرايس. يا حسرة يا حسرة، كنا صغار لما حالة حسيلو تجيب لنا كعروسة الحلوى وما نجموش ناكلوها، هي كاسحة وكل شيء، ما المنظر متاعها برك يشهي. حسيلو les amis، ان شاء الله غدوة ملوخية مع بعضنا نعملوها مع ماما. بالطبيعة انا ما نكذبش عليكم ما نعرفش نعمل الملوخية. حاسيلو فما بيت تعمل كسكسي بالحلوى هذيك ولا عظم ولا كل بلاد ورتالها. فما بيت تعمل الملوخية باش يجينا عام اخضر وعام مبروك، وفما بيت تعمل الكسكسي بالقديد ولا المرقز الشيح ويا إيه محليها نهار رأس السنة الهجرية رأس العام العربي. حاسين ان شاء الله مبروك علينا من توا هاني قطركم، وان شاء الله ربي يحيينا لمثاله، وان شاء الله ديما تتبعوني، وان شاء الله ديما القناة تعجبكم، ومن حسن لأحسن. توا عندي معاكم 5 شهور والله العظيم تعديو في رمشة عين. حاسيلو les amis نتقابلوا ان شاء الله كيف اللوبيا تجي. توا هذايا بالطبيعة باش يخدم خدمت، والله هذايا نشري فيه وما يشدنيش برشا، هذايا جودي ما يشدش même pas هكايا، ما يوصلش برشا يشد. احسن واحد هو ال produit كلها تبيع فيه عزيزة، بال5 لترات و معناها يشد. حاسيلو les amis هاني باش نشرب ال jus العصير نتاعي بعد الهبطة في الدروج. ربي يفضلكم ليا وربي يخليكم ليا، وكان مش نتوما ما نعملش الفيديوهات هذوما وما نتشجعش، والدنيا سخانة كما قاعدين تشوفوا كل شيء، اما ولا محبتكم نتوما تنسيني كل شيء. هيا شاركوا الفيديو مع اصدقائكم وتمتعوا بالفيديو، ومرحبا بكم في كل وقت. أنا هنا أصدقائي صديقاتي كملت اللوبيا، غسلت الماعون. هاني ركشت حليت ال climatiseur هاكا، قاعدة نتفرج في منامة عروسية. نحبه برشا المسلسل هذايا، قد ما نعاودو ديما يضحكني والله، وديما تحس القصة متاعو طريفة هكايا. نتبع زاده في دار الخلاعة. حاسيلو توا قايلة كملت اللوبيا متاعي، باش نزيد سلايطة ظهرلي. توا نقعد نتفرج في المسلسلات متاعي، نحطش فيلم هكاكا هيكا. هاو les amis، لهنا نخليكم تتمتعوا بشوية من المسلسل. يا حسرة قبل ذي المسلسل. حاسلو أصدقائي، هاكم تشوفوا في الأجواء متاعي. توا ركشت، كملت الفطور، كملت غسلت الماعون. هذه تكون نهاية الفيديو معاكم، إن شاء الله في فيديوهات قادمة. تنقلكم bye bye.